ها نحن الآن يوم 29 رمضان، أتينا إلى البحر لنتمشى، واليوم إن شاء الله سوف نتمشى قليلا، أو يعني بمعنى آخر أبطأ، ومن المحتمل أن نسير لآخر واجهة المركز العلمي حسب ما نرى من الظروف. وتقبل الله منا ومنكم، وإن شاء الله يعني اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.